السلام عليكم، مرحبا شباب. أنا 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 الكابتن حمزة أبو طه. قبل شوي أنا شفت موقف مؤثر كتير، أثر فيني أنا شخصيا وحبيت أشاركه معكم. القصة باختصار شديد. قبل 4 شهور جيت أنا على هذا السوبر ماركت اللي انتم شايفينه. تفاجأت إنه في عصفور إجا بنى بيته، العش تبعه فوق الكاميرا اللي موجودة أمام السوبر ماركت. هاي كاميرا المراقبة الكبيرة اللي بسموها سي سي تي في. يعني هذا العصفور المشاغب ترك كل اليابان وجاء وإجا يبني بيته في هذا المكان الحساس. وبعد شهر تقريبا من هداك الموقف اجيت لقيت العصفور صاحبنا متجوز وجايب المدام معاه، وعايشين الاثنين مع بعض في نفس المكان، العش اللي فوق الكاميرا. واليوم جيت اعمل شوبينج، يعني بعد 4 شهور من اول يوم شفت فيه هذا العصفور الفحل تبعنا، اكتشفت انهم خلفوا وصار عندهم عيال. اللي عجبني في الموضوع وخلاني اعمل هذا الفيديو هو شو كان ردة فعل صاحب السوبر ماركت. طبعا لو هاي القصة صارت عندنا في الدول العربية كان مصير هذا العصفور مأساوية، ما بين تكسير وقتل وإزعاج، إلا من رحم ربي. المهم، صاحب السوبر ماركت شو كانت ردة فعله؟ يعني كيف تعامل مع هاي العصافير اللي بتوسخ له المكان واللي أساسا صوتها مزعج؟ أولا اشترى لهم هذا الشبك الأخضر اللي انتم شايفينه وعلقه تحت العش تبعهم، عشان لا سمح الله لو سقطوا ما يصير فيهم شي ويموتوا. الخطوة الثانية، عين موظف لخدمتهم على مدار الساعة. يجي هذا الموظف ينظف من تحتهم زي ما انتم شايفين، حاطط كرتونة وبغير هاي الكرتونة كل شوي. الخطوة الثالثة اللي عملها صاحب السوبر ماركت، حط حواجز تمنع الناس من الاقتراب من هذا المكان عشان ما يزعج راحة العصافير. يعني صاحب السوبر ماركت خسر قطعة أرض كاملة حجمها 4 متر تقريبا عشان خاطر هالكم عصفور. أول حكمة إجت على بالي لما شفت هذا الموقف: لا تحدثني عن القرآن، ولكن دعني أرى في أخلاقك آية. طبعا وأكيد كل مجتمع من مجتمعات الكرة الأرضية فيه الزين والشين، يعني الجيد والسيء. حتى بالوطن العربي نحن عنا في ناس والله ملائكة، ولكن أنا بتكلم بمنطلق السيئة تعم. إن شاء الله تكونوا تعلمتوا شيء من هذا الفيديو القصير، وخلوا أولادكم يشوفوا الفيديو، لعل وعسى واحد منهم يستفيد بدل المسلسلات العربية اللي دمرت مجتمعاتنا. طبعا اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. مع السلامة.